في الصالون. نتمنى تكونوا بخير وعلى خير ان شاء الله. بالنسبه للفيديو ديال اليوم غنوريكم كيفاش تفصلوا قفطان دغوات. بالنسبه لقفطان دغوات كيبغيوه البنات اللي كيكون عندهم الصدر. وبالنسبه لقفطان ايفازي اللي درت لكم في الفيديو السابق كيفيه الفصاله ديالو كيبغيوه البنات اللي كيكون عندهم لاطاي، يعني دغوات كيبغيوه البنات اللي عندهم صدر، ايفازي كيبغيوه اللي عندهم لاطاي. دابا غنوريكم كيفاش تفصلوا قفطان دغوات. اول حاجه غادي نحتاجوا القياسات ديال الكتاف، الصدر، الطول، الكمام، راس الكم، طول الحزام والحوض. كنظن كلشي الناس كيعرفوا ياخذوا القياسات ديالهم. بالنسبه للثوب كتاخدي 3 متر ونص باش يجيك وافي وتخدمي على راحتك. كناخذ الثوب ديالنا كنطويوه على طول بهذه الطريقه، بهذه الطريقه. كنجيو الجهه المحلوله مفتوحه، كنجيو الجهه مفتوحه بحال هكا وكنخدموا، لان القفطان ديالنا كيجي محلول من القدام. كنجيو كنخلي واحد سنتيم، نتمنى يكون بان لكم. كنخلي 1 سنتيم ديال الكابلي والسيفه. كندير الطول زائد 6، عندي هنا 130، يعني غنزيد لها 6 تعطيني 136. غادي نهبط بها بحال هكا، بحال هكذا. نتمنى تكون كيبان لكم. كنجيو كنديرو الحوض مقسوم على 2 زائد 1، هنا عطاتني 28. جيت هذه جهه محلوله، شفت من هنا اللي هنا درت 28. غنهبط الطول ديالي هذه جهه مفتوحه. كنجي وكندير الدوره ديال العنق، كندخل ب8 من هذه النقطه لهنا، كندخل ب8. لا تكون باين لكم، كندخل من هنايا لهنايا ب8. كنجي كنهبط ب11 باش غندير الدوره ديال العنق. كناخذ الاداه ديالي هي هذه، كنحطها بهذا الشكل باش كندير الدوره ديال العنق، باش كيجينا العنق داير بحال هكذا. بحال هكا كنجيو كنديرو الصدر مقسوم على 2 غتعطيني 24. غنهبط ب 24 من هنا، من هذه النقطه لتحت غنهبط ب 24 بحال هكذا. غنجي لهذا الخط الافقي وغندير الكتاف مقسومين على 2 زائد 1، غادي تعطيني هنايا 20. غنجي من هاد النقطه ديال الكتاف وغنهبط ب4 بحال هكا، وغنصيرو بخط بحال هكا. وغنصيرو بخط عاوتاني بحال هكا. غادي نجي غنطلع ب6، غنطلع ب6 في هذا الخط، غنطلع ب6 وغنخرج ب2 وغندير الدوره ديال الكمام ديالي بحال هكا. هاد الدوره فيها يلصقوا الكمام غنوريكم حتى هما كيفاش يخدموه بهاد الطريقه باش كنقطعوه هكا. كيجي ايفاز، كيجي عفوا دغوات، يعني كيجي نيشان، ما كيجيش فيه لا كلوش من التحت حتى شي حاجه. طبعا نقطعوه.
بالنسبه لي هذا القفطان ساهل يتفصل، يعني ما فيش بزاف ديال الخاصيات. كديروا غير باش كيجينا بهذه الطريقه بحال هكا. دابا غنخدم الجهه الخلفيه ديال القفطان ديالي. كنجي هذه هي الجهه مسدوده، هذا هو اللي كيجي الخلف ديال القفطان، هذا هو اللي كيجي الخلف ديال القفطان. كندير نفس الخاصيات، كندير نحاول نقسم على 2 زائد 1 تعطيني 28. غنهبط غندير الطول زائد 6 نعطي 38. حاولوا يجيو الخطوط مقادين باش ما يجيش لكم العبارات خاسرين. هذه هي الجهه مسدوده. كنجيو هنا فين كيجي الدوره ديال العنق، كندخلو 8 بحال هكا. كنهبطو بجوج لان القدام ما كيجيش الدوره ديال العنق محلوله بزاف، كيجي غير شويه باش يجي مسدود من الوراء. كناخذ الاداه ديالي اللي هي هذه، كنحطها بهذا الشكل وكندير على شكل دائره. بحال هكا. كنجيو عاوتاني الخط الافقي وكنديرو الكتاف مقسومين على 2 زائد 1، هنا تعطيني 20. غنهبطو بربعة النقطه ديال الكتاف، غنهبطو بربعة، غنصيلو بخط بحال هكا. نتمنى تكون كيبان لكم بحال هكا. كنجيو عاوتاني كنديرو صدر مقسوم على 2، غتعطيني هنا 24. غنهبط ب 24 بحال هكا، وغنصيب هذا بخط بحال هكا. كنجيو لهنا كنطلعو ب6، كنديرو بحال هذا الشكل. كنحطوا الاداه ديالنا بحال هذا الشكل، كنجيبو دائره بحال هكا. باش تكون كيبان لكم بحال هكا باش كيجينا داير هكذا، وكنقطعو هاجي الخلفيه ديال القفطان ديالنا قادات. هاد القفطان ساهل في الفصاله ديالو، ما كياخذش بزاف ديال الوقت. دابا غنوريكم كيفاش تفصلوا اليدين، غنوريكم كيفاش تفصلوا اليدين. كنديروا صدر مقسوم على 2 ناقص 4 زائد 1 غتعطيني 21.
غادي نهبطوا بالطول ديال الكمام اللي عندنا. الكمام كنهبطوا بالكمام، عندي هنا 60، غنهبط ب60. كندير الصدر مقسوم على 4 غادي تعطيني 14. بهذه الطريقه. وغندير علامه على شكل كروه هنا فين كنخدموا الذره ديال الكمام بحال هكذا. بحال هكذا. مازال ما كملت. كنجيو كناخذوا المنتصف ديال هذه ديال هذا الخط، المنتصف ديال هذا الخط. نتوما ديروا داكشي يجيكم في العبار. هاد النقطه راه ما كايناش غير القاسيه فيها الفلتر. هنا وهنا جوج نقط هكذا. نفس الشيء بالنسبه للجهه الاخرى بحال هكذا. باش تخدموا الذره ديال الكمام ديالكم كناخذوا بحال من هاد النقطه الفوق كنطلعوا بواحد. انا كنخدم بشكل عشوائي لانني كنعرف كيفاش نفصل الكمام ديالي. من هاد النقطه هنا كنخرجوا بجوج بهذه الطريقه هذه. نفس الشيء بالنسبه للجهه الاخرى. هاد النقطه الفوقانيه كنطلعوا بواحد، والنقطه التحتانيه كنهبطوا بجوج بحال هكا. كنجيو لتحت لهاد التحت ديال الكمام ديالنا كنديروا راس الكم زائد واحد. هنا تعطيني 13. كناخذها من هذا الخط هذا. كناخذ العبار ديالي هنا عطاتني 13. نفس الشيء بالنسبه للجهه الاخرى بحال هكا. وكنصير بخط وهاد الكمام ديالي قدو. دابا نقطع الخط هكا وغنجي هكا وغندور هكا وغنقطع هكا. انا نقطع وها الكمام ديالنا تقادو. دابا غنجي الجهه الاماميه. بالنسبه للجهه الاماميه ديك واحد اللي قلت لكم كنديروا فيها الكابلي، كنلصقوا فيها الكابلي اللي هو هذا. كناخذوا الجهه الخلفيه وكنديك واحد سنتيم كنلصقوا عليها الكابلي وكندوروها للجهه الاماميه وكنديروا السفيفه. انا غنلصق دابا بشكل عشوائي لان هاد الكوله ماشي بحال الدور بحال هكذا. غنجي نلصق القفطان ديالي بهذه الطريقه هذه. نفس الشيء بالنسبه للجهه الاخرى بحال هكا بحال هكا. القفطان ديالي لصقتيه الجهه الاماميه. دابا غنجي نلصق ليه اليدين. نتوما ملي تبغوا تلصقوا اليدين كتشوفوا القدام ديال الثوب. مثلا هذا هو القدام ديال الثوب، هذا هو القدام ديال الثوب.
كتاخذوا القدام ديال الثوب عاوتاني في اليد وكتحطوهم بهذا الشكل وكتخيطوا في الماكينه باش كتجيكم الدوره ديال اليدين. بحال هكذا بشكل عشوائي. نفس الشيء بالنسبه للجهه الاخرى. بحال هكذا. كنقلب القفطان ديالي بهذه الطريقه. وكنخيطوه بالجناب. نفس الشيء بالنسبه للجهه الاخرى. وها هو القفطان ديالي الوجد. من بعد كتشرو ليه السانتور ديالو يعني الحزام ديالو من السوق، ولا تقدروا تقادوه غير في الدار ديالكم الا كنتو كتعرفوا ليه. نتمنى تكون الفيديو ديال اليوم نال الاعجاب ديالكم، وما تنساوش ديروا لي ابوني وتفعيل الجرس، وما تنساوش تخلوا لي كومونتير ديالكم باش نعرف الاراء ديالكم. وشكرا على حسن المتابعه.